السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. موضوعنا النهاردة عن بعض الأسئلة الشائعة الخاصة ببعض الأمراض المزمنة أو الأمراض الحادة أو الأدوية اللي في بعض الناس بتاخدها نتيجة أمراض مزمنة أو أمراض زي الروماتويد، زي القولون التقرحي، زي السكر، زي الضغط. كل الأمراض دي هنبتدي نتناقش في موضوعنا. احنا كنا عملنا حلقة قبل كده عن هذا الموضوع، وبنكمل أيضا الموضوع ده على أساس إن في بعض الناس ليها تساؤلات حوالين علاقة لقاحات كورونا بالأمراض بتاعتهم وبالأدوية بتاعتهم. بالنسبة لبعض الناس كانت بتسأل عن هل أنا مثلا هاخد أسترازينكا، هل اخد ادويه سيوله او اسبرين قبل ما اخد اللقاح او حتى بعد لما اخد اللقاح؟ لا، مفيش اي توصيه بانك انت تاخد ادويه سيوله زي الاسبرين مثلا قبل الاسترازينكا او بعد الاسترازينكا او قبل جونسون اند جونسون او بعد جونسون اند جونسون. مفيش توصيه بهذا الموضوع. طيب، بالنسبه للناس اللي هي عندها نقص في الصفائح الدموية، هل في خطر ان هم ياخدوا اللقاحات؟ لا، مفيش اي خطر بالنسبة لان هم ياخدوا لقاحات كورونا، لكن طبعا بعد استشارة الطبيب المعالج، ودول بيتحطوا تحت المراقبة الطبية. لكن طبعا دول معرضين اكتر لكوفيد 19، وبالتالي احنا بنوصي ان هم ياخدوا لقاح كورونا لكن تحت المراقبة الطبية، خصوصا ان هم ممكن يحصل لهم نزيف اثناء اعطاء الحقن نفسها، وبالتالي بنحطهم تحت الملاحظة على الاقل نص ساعة علشان نراقب اذا كان حصل نزيف من الحقنة ولا لا. طب في بعض الناس بتسأل بالنسبة لمرضى السرطان او مرضى نقص المناعة، هل يسمح لهم بان هم ياخدوا ادوية ياخدوا اللقاحات بتاعة كورونا؟ نعم. مرضى السرطان معرضين اكتر لكوفيد 19، ومرضى نقص المناعة ايضا معرضين لكوفيد 19، وبالتالي دول اساسا بنسمح لهم بتلقي اللقاح، لكن بيبقوا محطوطين تحت المراقبة الطبية وبعد مناقشة الحالة مع الطبيب المعالج. طيب، في ناس زي الناس اللي هي عندها روماتويد بتاخد كورتيزون مثلا، هل ينصح بإعطائهم يعني لقاح كورونا؟ نعم، ينصح بإعطائهم لقاح كورونا، لكن نخلي بالنا ان الناس دي هي اللي بتاخد كورتيزون ايضا المناعة بتاعتهم حتى بعد التطعيم بتبقى ضعيفة، وبالتالي يجب اتخاذ الإجراءات الاحتياطية والوقائية، وما نعتمدش على انك انت خدت اللقاح تبقى آمن. لا، انت اساسا بتاخد كورتيزون، والكورتيزون ده بيقلل من اعداد الاجسام المضادة، وايضا بيؤثر على المناعة اللي هي نسميها المناعة التائية لبعض الخلايا الدفاعية، وبالتالي فانت اساسا هتاخد اللقاح ولكن ايضا تلتزم بالاجراءات الوقائية. كذلك الناس اللي هي بتاخد حقنة هيوميرا ايضا تاخد بالها ان الحقن دهيت ايضا، او الناس اللي بتاخد ميزوتريكسات ايضا الناس دهيت تبقى واخده بالها ان هذه الحقن بتقلل المناعة بتاعتها، وبالتالي يجب الفصل ما بين هذه الحقن وما بين لقاح كورونا على الاقل اسبوعين، عشان نضمن ان هي ما تأثرش على المناعة بتاعتك. طيب، بالنسبة للناس اللي هي بتقول والله انا داخل على عملية وهاخد بنج موضعي او بنج كلي، هل ده يؤثر على لقاح كورونا؟ لا، لقاح كورونا لا يؤثر، ملوش علاقة بالبنج الموضعي او البنج الكلي، وبالتالي مفيش اي مشكلة من موضوع انك انت هتعمل عملية فهتاخد بنج.
طيب بالنسبة للناس اللي هي عندها ضغط أو عندها سكر، هل ده يمنع من إن هي تاخد لقاح كورونا؟ لا، الناس دي هي معرضة أكتر لعدوى كوفيد 19، وبالتالي إحنا بننصحها بإن هي تسارع في إن هي تاخد اللقاح، وده لا يشكل أي خطر عليها بالنسبة للحالة المرضية بتاعتها. طيب في بعض الناس بتسأل إن هي عندها ربو أو عندها حساسية صدر، هل ده يمنع من إن هي تاخد اللقاح؟ لا، ولا الربو ولا حساسية الصدر تمنع من انك انت تاخد اللقاح، بل بالعكس، انت المفروض ان احنا ننصحك انك انت تسارع باخذ اللقاح، علشان انت لو جالك دور برد او انفلونزا الحالة عندك هتبقى شديدة، ولو جالك كوفيد 19 حالتك هتبقى شديدة جدا، وبالتالي فاحنا بننصحك بانك انت تسارع في اخذ اللقاح. طب بالنسبة للناس اللي هي عندها أنيميا الفول أو أنيميا منجلية أو حساسية قمح أو سيلياك، هل ينصح بتلقي اللقاح؟ نعم، هذه الأمراض لا تمنع من تلقي اللقاح. في بعض الناس عندها مثلا كانت عملت عمليات تجميل وعندها باتوكس أو عندها فيلر، هل ده يمنع من تلقي اللقاح سواء كان او عمل العمليات بعد اللقاح، يعني قبل او بعد، هل في مشكلة؟ لا، ما يحصلش اي مشكلة نهائيا، وبننصح باخذ اللقاح. ممكن يحصل لك شوية تورم في مكان الفيلر، لكن ده بيزول في خلال ايام بسيطة، وده ما يمنعكش من انك انت تاخد اللقاح، او ما يمنعكيش من انك انت تاخد اللقاح. طب افرض ان انا عندي وعكة صحية، عندي دور انفلونزا، هل اخد اللقاح ولا ما اخدش اللقاح؟ لو ارتفعت درجة حرارتك لاكتر من 38 ونص، بننصحك انك انت تأجل من اللقاح، سواء كان جرعة اولى او جرعة تانية. حتى لو تأجل الجرعة التانية مفيش اي مشكلة اطلاقا من تأجيل الجرعة التانية لغاية لما تشفى تماما. طيب تاخد الجرعة التانية امتى؟ بعد 10 ايام من شفائك من الوعكة الصحية. طب افرض ان الوعكة الصحية دي هي بسيطة وما فيهاش ارتفاع في درجة الحرارة، يعني مثلا عندك شوية صداع، عندك شوية زكام، هل ده يمنع من اخذ الجرعة الاولى او اخذ الجرعة التانية؟ لا، ده لا يمنعك من اخذ الجرعة الاولى او اخذ الجرعة التانية طالما درجة حرارتك ما وصلتش لاكتر من 38 ونص. فاحنا بننصحك انك انت تاخد اللقاح، مفيش اي مشكلة بالنسبة لك، مفيش اي اثار جانبية بالنسبة لك. اشكركم جزيل الشكر، وايضا هيبقى لينا ايضا تكملة اخرى عن بعض الامراض، على اساس ان في بعض الناس ليها استفسارات وتساؤلات. اشكركم جزيل الشكر، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.